Alors هيا شوف، اليوم ندير لكم غناية sans pitié، تجيو روحكم تشروا عليها بالمحال. ماي شريف شريف، تجي روحك لطفي ايه هاي شريف، ابعث الموسيقى هاي باكي ما نغنيو. اليوم بوراكة بوراكة معاها جاري سخون، اليوم بوراكة بوراكة ودولنا بالزيتون. هاي شريف هاي ابعث الشريف موسيقى هكا. انا في رمضان عن بالي راح نخربطها، نحكم الماكلة sans pitié درك نخلطها. لا كان حبط ضعاف وش دخلني فيك، انا المهم لازمتلي جاري معبي بالفريك، نعطيه عصرة قارص وزيد de préférence، قرن فلفل حار كيما الدربوكه يحكم la cadence، ندور عليها شوية دبشه داوي حالي، طرف اللحم بقري ودجاج عربي حناني، ونحط قدامي كيلو زلابيه عزيزه ومعاها قلب اللوز، زيد شوية تاع الهريسه، وفي نص cortège طلع شكون هي العروسة، بوراكه بالعظم لابسه قندوره مطروزه، تمشي وتميل تمشي وتتبختر، تجري في ال terrain كيما كان باللومي الاخضر، à droite à gauche يديك الفوق، الناس اللي صايمين كل تقول. ودرك انا نحكي لك على ال deuxième plat، نقول لك الحق c'est bon غلبني رمضان هذا خطاك، راني جعت كي يدنا عن بالي، نطلع فوق الميدة ونشطح زندالي دالي، نخزر بنص عين من البعيد نبدا نكابر، صحن تاع الظلمة معبي لحم كله كعبر، يتحط قدامي نعطيه باليطاش، نعطيه بكسره خسيس وخبز كوشة deux étages، لا كان غلبني نجبد عليه فرشيطه وموسى، نرسلو بدماغ ونقلب بيه تاع رقبة ونص، ونغرقو في المرقه بالمغرب شي ما يبقى، نروح للسلطة نعطيها طول ورقة بورقه، هذيك حشي نعقبها normal à l'aise، شوية vinaigrette و deux couches تاع مايونيز، يبقى ال dessert كيما يشوفني دوش، معليش الناس اللي صايمه كل تكون. شوية قوة كيلو عين بقرة ندير بها مرقة حلوة، ولا كان ما لقيتش في الدار ما نداتش، لازمتني في العشاء مكرونة زبيباتش، الناس اللي صايمين معايا ما تقول اليوم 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 بوراكة بوراكة معاها جاري سخون، اليوم بوراكة بوراكة وظلمة بالزيتون، اليوم بوراكة بوراكة معاها جاري سخون، اليوم بوراكة بوراكة. والله صراحة والله نستعرف فيك نستعرف فيك. وما نحبك والله ما نحبك. والله لا لا نزيد نعاودها.